السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. نورتوني وشرفتوني في قناتي حكاية من كل بيت. وقبل ما أبدأ فيديو النهاردة بفكركم ما تنسوش الاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل جديد. طبعا شفتوا يا جماعة وكتير منكم قوي سمع وشاف الفيديو الشيخ اللي بيلعب كورة في المسجد هو وأربع شباب، أثار ضجة كبيرة على مواقع السوشيال ميديا. طبعا الآراء ما بين مؤيد ومعارض يا جماعة. ناس طبعا غضبت جدا من الفيديو ده وقالت إزاي بيت من بيوت ربنا يبقى مكان للترفيه والتسلية. المفروض بيوت الله هي للعبادة والصلاة وقراءة القرآن بس، مفيش غير كده ودروس العلم. الشيخ ده يا جماعة اتنشر ليه فيديو منتشر قوي ان هو بيلعب بالكورة مع اربع شباب في المسجد. اولا للعلم يا جماعة الشيخ ده قالوا ان هو من اسبانيا. وهناك يعني من ضمن عاداتهم هناك في اسبانيا المسلمين ان هو المسجد بعد قيام الصلاة وبعد الصلاة كده بيبقى فيه وقت للترفيه وكده. طبعا انا عارفه ان ناس كتير هتقول ما ينفعش، سواء المسجد في اسبانيا او في اي دوله عربيه او اي دوله اسلامي، ان بيوت ربنا هي واحد في كل مكان. ناس مستاءة جدا من اللي حصل. وفي ناس بتأيد وبتقول عادي، واستدلوا بحديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم ان هو كان بي يعني ايه بيتسلى بين الصحابه وكده في المسجد بحاجات معينه. الله اعلم يا جماعه، عشان انا ما تسالش على حاجه بصحه الحديث ده. هو ممكن الحديث يكون ضعيف وممكن يكون صح، فانا مش عارفه صحه الحديث بالظبط. بس الموضوع يا جماعه بيرجع طبعا لعلماء الدين والفقه.